السلام، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما شفتوا جاب ليا livreur، جاب ليا la commande ديال شي ان، ها هي وصلتني حتى الباب ديال الدار. غادي نحلها معكم ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش كيوصلوني les commandes. هاد ال commande فيها الحويجات ديالي وديال فيها شي حاجة قليله ديالي وديال مالين الدار وديال الناس اللي كندوز لهم، ديال الكليانات ديالي. هادشي كامل ديال الكليانات ديالي اللي مدوزه لهم les commandes. المهم غير بغيت باش بالنسبة للناس اللي ما عمرهم دوزو les commandes من شي ان وبغاو يعرفوا ال qualité كيفاش كتبان في التصويره وكيفاش كتبان في الحقيقه، بغيت نشارك معكم باش تشوفوا كل حاجة كيفاش كتكون. نحل معكم la commande اللي وصلتني. كما شفتوا راه وريت لكم الفيديو في الاول، وريت لكم جاتني حتى للدار. الصراحة واحد وصلت ليا مع l'agence لكازا، وكازا صيفطوها ليا حيت l'agence ديالهم ما كاينش هنا، صيفطوها ليا مع واحد الشركة ديال ميسنجر، صيفطوها ليا حتى للدار. الحمد لله وصلت بخير وعلى خير وكلشي مزيان. وصلت ليا حتى مع الساشيات، الصراحة مزيانه، الا يبقاو يوصلوا مع الساشيات راه مزيان. المهم نبدا لكم دابا، نبدا لكم بهاد ليبه هادي محبوبه الجماهير، معروفة وكلشي كيعرفها. هادي les bas mousse، صراحة هي دايرة بحال les bas mousse ولكن راه ما كتبينش. هي شوفوا نتوما باينة بحال الا كتبين، شفتوا؟ لا هي راه ما كتبينش، هي راه غير مقطنه من الداخل وسخونه سخونة سخونة، الصراحة زوينة سخونة بزاف. شفتوا؟ رطبه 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 بحال شي nounours. ها نتوما شفتوا؟ هي نخلي لكم هنايا في الفوق، انا نخلي لكم التصويره ديالها مع الثمن والكود ديالها. المهم الصراحة راه زوينة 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 بزاف، كلشي كيبغي هاد ليبا، كلشي كيسول عليها. ويا كتكون يا في علي اكسبريس، في علي اكسبريس ولا في شي ان. الصراحة شي ان راه معروفة ال qualité ديالها احسن ودغيا ال commande كتعرفيها غتوصل. اما علي اكسبريس راه مدوزه واحد ال commande من شهر 9 لحد دابا مازال ما جات، خاصني نيت نمشي نسول عليه. هذا واحد السروال دوك السراول اللي خارجين دابا فيه الجيوبه من الجناب، نتوما داير بحال داك الكحل اللي تيكون بحال الا مرسوم وهو راه بيض. فيه الجناب، غنخلي لكم هنا الصورة ديالو واضحة. المهم ما عرفتش واش ديما غادي يوصلوني les commandes من شي ان فرانس بالساشيات ديالهم ولا غير هادو. المهم هاد la commande الجاية اللي جاياني اللي غتجيني دابا في الطريق، فاش توصل حتى هي راه غنصورها لكم وغنشوف واش غتوصلني. راه مزيانه، البنات كيبغيو الساشيات هادي. حتى هذا واحد السروال ديال الدراري، ها هو راه غادي نخلي لكم الكود ديالو تصويرته هنايا في الجنب ديال الدراري. هذا يجي واسع بحال داكشي ديال الهيب هوب. هاني يا ماما، هاني. هادو واحد الكيلوطات فيهم الباندات كيجمعوا الكرش. ها نتوما شوفوا داك الكود اللي كاين في التصويره، غتمشيو لل recherche ديال شي ان وغادي ديروه في ديك البلاصة اللي كتكتبوا فيها في ال recherche، غديروا داك الكود وغيخرج لكم l'article. وهادي هذا واحد la marque دايزي، راه عندهم بزاف ديال كاينه تما ديال واحد الشينويه في شي ان، عندها حويجات زوينين، عندها داك ال oversize وداك style زوين ديالها. الصراحة عندها بزاف ديال الحويجات زوينين. المهم كل حاجة راه حطيت لكم الكود في التصويره، كل تصويره راه درت لكم الكود ديال l'article ديالها حداها. وهذه حتى هي واحد بحال قبيه حتى هي تريكو زوينة الصراحة، غير هي خديتها في XL وجاتني كبيرة، كان حسن نكون خديتها في L، جاتني كبيرة بزاف حيت هي ال style ديالها oversize كي قلت لكم. هاد ال design دا كلشي oversize. دابا غادي نوري لكم هادو. هذا واحد الشورت ديال 11 12 عام، ها هو شي ان كيد. هانتوما زوين، الثوب ديالو بارد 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 بارد، وفيه جيوبه. هذا 11 12 عام. حتى هذا حتى هو SHEIN Kids. هانتوما حتى هو 11 12 عام ديال الولاد، فيه الجيوبه، فيه الصديفه، وعنده الصديفه ديالو صيفطوها معاه. هذا واحد السروال ديال skaï، كيقولوا ليه skaï، الصديفه ديالو باش الا طاحت ليه شي وحده. هذا حتى هو ديالي، عيطوا ليا. زوين، شتيهم كي دايرين ليه، دايرين ليه باش ما يتجرحش. فيه واحد الريحة خايبة. شفتوها؟ ونخلي لكم هنايا الكود ديالو والثمن وكلشي باش تعرفوا. وهذا واحد chemise de nuit، هانتوما راه ال qualité ديالو زوينة، راه ماشي بحال هداكشي ديال السوق، رطب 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 غزال. غنخلي لكم هنايا بلا ما نحلو، غنخلي لكم هنا تشوفوا كيف الصورة كيف كيكون هو. هاد ال top هذا شوفوا ال qualité ديالو حتى هو، وشوفوا هنايا في الفوق راه كنخلي لكم التصويره ديال كل article والكود، داك الرقم اللي كاين تما راه هذاك الكود اللي مدور به دائرة كحلة. غتمشيو لل recherche اللي في SHEIN في الفوق وغادي ديروا، غيخرج لكم l'article direct بلا lien بلا والو، هذاك هو الكود ديال كل article. وهذا نشوفوا اشنو هو. حتى هو شوميز، حتى هو راه غادي نخلي، حتى هو راه رطيطب وزوين. هاد الشبكة ديالو ماشي داك النيلو اللي تيكون هنا، واخا هي راه SHEIN راه chinois، ولكن راه ال qualité ديالها راه زوينة، راه بحال دوك المحلات، بحال الا خديتيه في Zara ولا في شي في H&M، بحال هكا ال qualité ديالهم زوين. نوري لكم واحد ال sac، ماشي هذا نبدا لكم بالسيكه هما الاولين. هاد ال sac هذا راه ديالي كيما شفتوا كيجي بحال هكا، déjà عندي من ماشي بحالو. هذوك الاولين كانوا زوينين، كانت فيهم واحد اللعيبة كتحط هنايا كتدخل هنا، عندي جوج، واحد في الاحمر وواحد في واحد اللون بحال rose crème، شي حاجة بحال واحد البيج في شكل بيج كريمي. المهم حتى شي مرة ونوريه لكم. هذا اللون كان عاجبني حتى هو، كان خاصني. هانتوما شوفوا ال finition ديالو من الداخل زوين، السمطه ديالو هانتوما كيجي بحال هكا زوينة ال qualité ديالو. عنده هادو فاش كيوقف، وعنده هادي وهادي السميطه ديالو. الجلد ديالو زوين رطيطب زوين حتى هو. راه غنخلي لكم هنا باش تشوفوا الثمن، زعما راه ثمن زوين. بحال هذا الثمن هنايا راه غتاخذوا شي حاجة غير كاع ما كيكون ال finition ديالو من الداخل داير بحال هكا، الصراحة زوين. هذا راه خديتو ليا، شي حوايج خديتهم ليا. وهذا واحد ال sac اخر ديال واحد البنت ماشي ديالي. زوين حتى هو ال qualité ديالو زوينة. حتى هو راه ما غاليش. نتوما شوفوا كي كيجي داك ال doublure ديالو من هنايا، عنده هذا واحد ال kit. المهم ماكياج ديال SHEIN سميتو SHEGLAM. هذا واحد ال kit داروه لدوك المؤثرات، كل مؤثرة داروا لها ال kit ديالها على حسب اللون ديال البشرة ديالها، وهاد مؤثرات معروفين بحال دابا هادي نور ستارز راه معروفة، عراقية معروفة زعما عندها ملايين ديال المشاهدين في يوتيوب وفي انستغرام. فيه highlight وفيه fard à joues. المهم اصلا هاد ال fard à joues راه معروف بزاف، هاد ال fard à joues من احسن les fards à joues اللي كاينين. وهادي واحد la trousse صغيرة ها هي راه باينة. المهم شوفوا هاد les prix اللي تيبانوا لكم، راه فاش دوزت البنات les commandes كانوا طالعين ودابا نزلوا سبحان الله العظيم. هاد SHEIN France كيطلعوا الاثمنه بحال البورصة، تيطلعوا فيها الاثمنه في مرة وكينزلوا في مرة. عرفتي راه واحد la chemise بانت لي نزلت ب 30 درهم في الثمن، ماشي solde ما والو، غير الثمن ديالها نزل. هذا ديال les AirPods ديال ال génération الاخرى. وهذه واحد الزيت ديال الجناب ديال الضفار، هي راه خليت لكم هنا التصويره ديالها مع الكود كما ديما كي قلت لكم. الحاجة اللي ما غتلقاوهاش غتبان لكم، غديروا باش يخرج لكم الحاجة المطابقة ليها. وهذا واحد الزيت ديال الشنايف، ها هو شفتوه زوين هاد الزيت. هاد SHEGLAM الماكياج ديالهم كامل مطلوب ومعروف وكيجيبوه هما للماكياج، بحال مثلا داك ال fard à joues اللي قلت لكم راه معروف، وهذا راه كيجيبوه هو كيتباع ب 120 150 درهم كاين اللي تيبيعوا. هاد الضفار هادو زوينين، شفت في les commentaires وهكا كيلبسوهم البنات كيجيو زوينين. عجباتكم قلبوا عليها راه غادي تلقاوها. النضاضر ديالي qualité واعرة، qualité زعما راه احسن من السوق وحسن من وثقال وزوينين، وكتجي معاهم بوشيطه وثمن زوين. غنخلي لكم ال lien ال code ديالهم. هادي واحد ال piercing كتجي مدورة، وهادو ديال ال chargeur ديال دوك القنات ديال ال chargeur مع كيتقطعوا تفاجئ داك التقطاع راه زوينين عمليين. هادو دوك الضفار ما كانوش واضحين عاود صورتهم لكم، صراحة زوينين. وفي les commentaires تيجيو شفت الناس مصورينهم كيجيو زوينين. هذا شابو هو الليغات ديالو كيجي غزال، راه معروفين شوفوهم بحال داكشي ديال الافلام. الا ما عجبكمش هاد الموديل كاينين بزاف ديال les modèles، كاين le choix، بغيتي شابو بوحدو، بغيتي ولا بغيتي اللي كات بوحدهم، بغيتي le soie ولا بغيتي المبره ولا هاد الدونتيل، يعني عندك ما تختاري وتبارك الله كاين le choix. زعما تبارك الله كلشي كاين، كلشي كاين. SHEIN راه معروفة اصلا، كي كانت SHEIN Maroc كان فيها كلشي، دابا واخا هكاك SHEIN France ما فيهاش كلشي. هادو ديال ال ceinture ديال الطوموبيل، شوفوهم تا هما راه رخاص صراحة، ما يمكنش تاخديهم في المغرب ب 16 درهم impossible. كي كيقولوا واخا كيتزاد داك شوية، واخا بداكشي اللي كنزيد على حسب ال transport، وراه ما كي وما عمر كتاخديهم بداك الثمن. هادي واحد المبخره شوفوها زوينة الصراحة، ما بقاش stock سالات، تنوريها لكم. هادي اللي كنت قلت لكم في كنتسنى تجيني من SHEIN باش نحطها حتى دوك المبخرات اللي عندي. شوفوها كتجي غزاله عجباتني. زوينة زوينة واخا صغيرة بزاف. déjà وريت لكم المبخرات اللي خديت من SHEIN، كي صغيورين راه صغار بزاف ولكن زوينين. هادو واحد الفيلولات شفتوهم زوينين ثلاثة. وهادو les pochettes ديال التليفون، كاينين الناس كيعجبهم يتقداو من SHEIN غير هادو. بزاف ديال البنات كندوز لهم les commandes كيكون عندهم غير هاد les pochettes هادو، حيتاش راه كيكونوا رخاص في SHEIN كي قلت لكم بداك الثمن اللي كيتزاد على ديال transport، وكيجي رخيص. بحال دابا مثلا هذا اللي فيه هذا القليب، فين غتلقايه هنا وبشحال غتلقايه وفين غتلقايه. كاين le choix بزاف، الانواع والاشكال. هادو شوفي تبارك الله شحال ديال زينة ديال الطوانغ، ولكن هادو رانا فاش شريتهم البنت كانوا بروح شي حاجة و50، دابا راه نزلوا شوف 32. الاثمنه تينزلوا تيطلعوا، وتبارك الله راه نزلات هنايا ب20 درهم كي قلت لكم. المهم الاثمنه ما تيبقاوش مستقرين بحال البورصه. هادو لصقات ديال الضفار زوينين هاد اللصاقات، هاد المرة ناخذهم ليا ديال la commande ديال واحد البنت. هذه كتلصق في الطوموبيل على حسب les bébés، باللي راه كاين bébé في الطوموبيل. هادي واحد هانتوما كتشوفوا فيلول زوين، شو كي كيجي ديال واحد البنت، حتى هو كان ب29، دابا ولا ب21، باقي عاقله. هادي حتى هما piercing كما كتشوفوا زوينين هاد les piercings هادو، ما تيكشفوش. هانتوما هذا عقيق حتى هو راه كان ما كانش، ما عرفتش الصراحة واش هاد الثمن اللي باش كان ولا كان طالع. هادو ديال الضفار كترسمي بيهم في الضفار المهم كيت هادو واعرين، كدير بهم ديك loose powder تحت العينين، وهذا المهم معروفين وصراحة الناس كيشكروهم بزاف. ديال واحد البنت حتى هما. هذا ديال brosse ديال الميكاب، وهذا راه عقيق ها هو. راه كل حاجة راه كنحطها لكم هنا كتكون باينه. هادو ديال les pochettes ديال التليفون كيتلصقوا في الجناب ديالهم. هادي واحد ال bracelet ديال الدراري، gourmette ديال الدراري، هذا كيتلصق في الطوموبيل، حتى هو كان ب54، حيت هذا خديتو ليا باقي عاقلة كان شي حاجة و50، دابا راه ولا 38 شي حاجة و50، 59، ما بقيتش عاقله. ودابا شوفوا بشحال ولا. كي قلت لكم راه الاثمنه راه كينزلوا، كل مرة غتلقاو داك الكود مدور يا بالبياض يا بالصفار يا بالكحل، على حساب البلايص اللي ما كنحتاجش ندور فيه راه كنديرهم. هذا contour، هادي تديري بها ال French ولا كديري بها كتلصقي كديري بها شي ديكور في الضفار. هادي ديال التليفون زوينه، هادي عملية حتى هي عجباتني، هادي حتى هي خديتها ليا ديالي. كي قلت لكم كاينين شي حوايج، ما هاد المرة ان شاء الله غادي نعزل la commande ديالي نصورها لكم بوحدها، و la commande ديال البنات نصورها بوحدها. شفتي هادوك كيفاش كيجيو في التليفون؟ بحال هذيك اللي وريت لكم دابا قبيلة راه بحال هادي. حتى هذا شوميز كي قلت لكم راه زوين، التوب ديالهم زوين الصراحه، والله عجبني التوب ديالهم. هذا واحد الشعر خديتو ليا، هذا الشعر بغيتو لواحد المناسبة ان شاء الله. المهم ما عرفتش الصراحة كي غيجيني، ان شاء الله فاش غنجربو غنقول لكم كي جاني. كان ب60 درهم ولا ما عرفتش شي حاجة و60، دابا راه ولا ب41 درهم. المهم راه الاثمنه نازلين، واللي بغات شي commande ولا شي حاجة تواصل معايا في الانستغرام. غنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، وغنخلي لكم النمرة مبانغليها لكم في les commentaires في الفوق ديال الواتساب ديالي، وغادي نقول لكم كيفاش كندير وشحال كيتزاد وكل شيء. زعما ماشي شي حاجة قليل بزاف، ماشي شي حاجة كثيره، كنحاول باش الناس كاملهم يستافدوا. وبالنسبة la commande راه ما غاديش نقدر نحطها لكم كاملة حيتاش بزاف تبارك الله، غادي نقسم لكم هذا الفيديو على اجزاء.